السلام عليكم. خبز الحليب الخفيف القطني، صدقوني مثله وما كانش. يجي بزاف خفيف وهش بمقادير متوفرة في كل بيت، والطريقة ولا أسهل. صدقوني خبز خفيف أخف من الغيمة، ما نحتاج فيه لا زبدة ولا أي شيء، فقط بنصف كأس من الزيت راح تتحصلوا على نتيجة ولا أروع. كما راكم تلاحظوا على خبز بزاف خفيف وبزاف بنين وهش. هذا الخبز نقدروا نحضروه بنوعين. نقدروا نحضروه خبز حلو نستعملوه للحليب، ونقدروا نحضروه خبز مالح نستعملوه لسوب ولا الأكلات المالحة. الخبز هذا بزاف يحمر الوجه، بزاف هايل وخفيف في نفس الوقت. تقدري تحضريه فقط في وقفة، ما يديلكش وقت بزاف، وفي نفس الوقت مقاديره ماهيش غالية، مقادير جد بسيطة متوفرة في كل بيت. كما راكم تلاحظوا معايا، صدقوني لاحظوا الاحمرار واللون اللي طيبنا به الخبز تاعنا. لاحظوا معايا الهشاشة، قطني صدقوني أخف من الغيمة، وفي نفس الوقت يعني خبز ولا أروع. تقدري تحضريه سيدتي حتى لضيوف الغفلة. بالنسبة للخبز هذا اللي حلو للحليب، تقدري حتى تحشيه بالشوكولا، تحشيه عفوا بالفخاماج، أنت حرة. أنا فضلت أنه نخليه هكا خبز عادي ماهوش محشي، وصدقوني البنة تاعو ولا توصف. كما راكو تلاحظوا الداخل يجي بزاف مرق وكأنه مرق بالزبدة. كما راكو تشوفوا، جربوه وما راحينش تندموا. فضلا وليس أمرا، قبل ما نبداو في الفيديو ما تنساوش تشتركوا لي في القناة وتفعلوا زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد، وتفضلوا معي على بركة الله. نشوفوا المقادير والطريقة اللي نحضروا بها الوصفة. بالنسبة للعجينة نحتاج 2 كؤوس من الحليب السائل، ملعقتين من خميرة الخبز الخميرة الفورية، نصف كأس من السكر العادي، نصف كأس من الزيت المائدة، وبيضة. راح نخلطوا كامل المكونات اللي كنا وضعناها مع بعض باش تمتزج وحتى الخميرة تاعنا تتفاعل. راح ناخد على بركة الله 6 كؤوس من الدقيق الأبيض أو الفارينة. أنا فقط أضفت هنا 5 كؤوس، والكأس السادس خليته بجنب، يعني بعد باش أضفته. هذا راجع لحسب نوع الفارينة ولا الدقيق الأبيض اللي نستعملوه. يعني كاين الفارينة اللي تشرب بالخف، وكاين اللي لا، يعني ما تشربش بالخف. انا هنا استعملت فقط 5 كؤوس، والكأس السادس كما كنت حكيت لكم خليته على جنب حتى نشوف النتيجة. هنا لاحظت باللي الفارينة تاعي ما شربتليش السوائل بيان، عاودت اضفت الكأس السادس ومزجت كما راكم تلاحظوا. وبعد يعني ما خلطنا العجينة تاعنا كنت لاحظت باللي تحتاج شوية فارينة، اضفت لها ملعقتين فقط، ملعقتين كبار من الفارينة، يعني 6 كؤوس وملعقتين. لاحظوا معايا القوام تاع العجينة اللي تحصلنا عليه. راح ننزل العجينة تاعي في البلان دو ترافاي، ورايحة ندلكها لمدة 10 دقائق. كيما راكو تلاحظوا ندلكو فقط بأصابع اليد، يعني ما نعجنوش بها هكا باش الخبز تاعنا ما يجيناش معجن لداخل. لاحظتوا قوام العجينة ماهيش عجينة يابسة، العجينة كانت تلتصق نوعا ما. مع الدلك لمدة 10 دقائق كما راكم تلاحظوا تحصلنا على عجينة قطنية ولا أروع. راح اخذ الريسيبيون تاعي اللي كنت وحضرت فيه العجينه، دهنته بشويه زيت المائده، وحطيت العجينه تاعي ورشه خفيفه من الزيت، ونغطيها بكيس بلاستيكي وقماش، وراح نخلوها اكوتي يعني بجنب هكذا حتى تختمر تقريبا لمده 40 دقيقه، حتى نلاحظوا باللي العجينه تاعنا اختمرت بيان، ونروحوا نكملوا الطريقه. لاحظوا معايا العجينة تاعنا بعد ما خليناها ريحت واختمرت لمدة 40 دقيقة، ما شاء الله خميرة، والعجينة بزاف خفيفة وهشة. هنا راح نخرج الهواء من العجينة قبل ما نبدأ نحضرها. دلك خفيف فقط هكذا باش نخرجوا لها الهواء اللي فيها، يعني نكسروا لها الخمور هذاك اللي فيها ونروحوا نحضروها. راح نشكل على بركة الله ديبولات كما راكم تلاحظوا، كويرات صغيرة، يعني نسويهم مليح كما راكم تشوفوا.
فقط ما تشكلوش كويرات كبيره بزاف هكذا باش تتجنبوا الخبيزات تاعكم ما يجيكمش بزاف كبار. الكرات شكلوها صغيره نوعا ما، ماهيش صغيره لدرجه كبيره وماهيش كبيره ايضا، هكذا باش نضمنوا انه الخبيزات تاعنا يجيونا متوسطين في الحجم وفي نفس الوقت يحمروا العين كما يقولوا. هنا راح ناخذ العجينه تاعي نشكلها كامل ديبولات كما راكم تلاحظوا. بهذه المقادير راح نتحصلوا على عدد لا بأس به يعني من الخبز. هذو هما الكويرات اللي كنت تحصلت عليهم، لكن انا يعني ما صورت لكمش هنا. كنت لاحظت باللي الكويرات تاعي كانوا شويه كبار نوعا ما، عاودت نقصت منهم وتحصلت على كميه اكبر. راح نغطيها بكيس بلاستيكي هكذا باش نضمنوا باللي العجين تاعنا ما ينشفش، ونغطوهم بهذا القماش ونخلوهم يريحوا مده 10 ولا ربع ساعه ونعاودوا نرجعوا لهم. بلا ما ندهنوا البلان دو طرافاي تاعنا ولا نرشوه بالفارينه، لانه لي بولات تاعنا ديجا رانا كنا رشيناهم بشويه زيت. راح نحطوا الكويره تاعنا ونبداو نحلو فيها بالحلال كما راكم تشوفوا على شكل طولي، ونحلوهم شويه رقاقيه البنات، ما نخلوهمش خشن هكذا باش ما يتعجنوناش كما لاحظتوا على شكل طولي. وراح نلموا الحواف فقط بالطريقه اللي راكم تشوفوا فيها هكذا باش نضمنوا بلي الحبه تاعنا تاع الخبز راح تجينا حبه متساويه كامل بالطريقه هذه. ونلفوا العجينه تاعنا بهذه الطريقه. كما كنت حكيت مسبقا، اللي تحب تحشي الخبيزات تاعها بالشوكولا ولا بالجبن انت حره. انا هنا ما حشيتهمش وجاو بزاف خفاف وحلوين يعني وهايلين لشرب الحليب، سورتو الاطفالنا مع الصباح، سورتو راهم في فترة الدراسة، يعني مع الصباح نمدوا لهم حاجة من الدار أحسن. لاحظتوا معايا الطريقة كيفاش راني نشكل الخبيزات تاعي بطريقة جد بسيطة. نحلوا العجينة تاعنا ولا الكويرات تاعنا على شكل طولي رقاق نوعا ما تكونش العجينة خشينة، لأننا راح نلفوها وقت اللي ما نحلوهاش رقيقة راح تجينا شوية خشينة وتجينا الخبيزات معجنين. نلموا الحواف الثلاثة، يعني اللي في الجنب واللي في الأعلى. الحافة اللي السفلية ما نلموهاش لأن رايحين نعاودوا نبرموا عليها العجينة، يعني ما رايحاش تضر لنا ولا تفسد لنا شكل الخبز. بهذه الطريقة يا البنات طريقة جد بسيطة وسهلة. كما كنت حكيت نعاودوا نلموا الحافة الأخيرة كما راكم تشوفوا باش نضمنوا أنه الخبيزات تاعنا ما يتفتحوناش وقت اللي يدخلوا للفرن. بالنسبة للتستاف تاع الخبز تاعنا في البلاطو ولا في السنيوان بعدوهم شويه على بعض، لان راح نزيدوا نخلوهم يختمروا لوقت طويل شويه، يعني لوقت ما، ونعاودوا ندخلوهم للفرن. جوست ما يدخلوا الفرن يعاودوا ينتفخوا، يعني باش نضمنوا انهم ما يلتصقوناش في بعضهم مليح ويطيبوا بهم. هنا قبل ما ندخل الخبيزات تاعي للفرن اللي كنت شعلته على درجه تقريبا 200 درجه هكذا باش الخبز تاعنا ينتفخ لنا ويطيب لنا محمر، عاودت غطيت الخبز تاعي بالنيلون باش نضمن انه ما يتشققش، ودرت له القماش وخليته لمده تقريبا نصف ساعه حتى عاودوا كما راكم تلاحظوا اختمروا لي الخبيزات تاعي. هنا خذيت صفار حبه بيض، 2 ملاعق ونص حليب وملعقه خل، مزجتهم بيا مع بعضهم وبنسيت الخبز تاعنا كما راكم تشوفوا. راح ندهن كامل وجه الخبز بهذاك صفار البيضه و2 ملاعق حليب و2 ملاعق ونص حليب وملعقه خل هكذا باش نتحصلوا على اللون الذهبي. في الوقت اللي راني مبانسي ولا اللي راني ندهن في وجه الخبز تاعي ديجا كان الفرن تاعي راهو شاعل، لاني من الاحسن ندخلوا الخبز تاعنا على فرن يكون سخون لدرجه كبيره هكذا باش نضمنوا بلي الخبز تاعنا ينتفخ على مهله ويطيب لنا كما قلنا درجه احمرار اللي احنا حابينها. هنا بعد ما بنسيتو راح ناخذ الخبيزات تاعي مباشره للفرن وراح نشوفوا النتيجه مع بعض. هذا هو الخبز تاعي يا البنات، صدقوني يجي بزاف خفيف وهش اخف من الغيمه كما يقولوا. حلو، مقاديره جد بسيطه، طريقه الاستعمال ولا التحضير ولا اسهل.
تحضريه غير في وقفه يحمر لك وجهك، سواء مع مولابيتك ووليداتك ولا مع ضيف الغفله، هكا يجيك ضيف على غفله تروحي تحضريه وانتي مرتاحه. هنا واش كنت ندير يا البنات، كنت مبانسي في الخبز تاعي جوست ما خرجته سخون من الفرن بالزبده هكذا باش نضمنه يبقى طري. صدقوني يبقى خفيف حتى لمده يومين، يعني يومين وهو بهذه الخفه وهذه الهشاشه، ما تخافيش كامل انه ييبس لك. لاحظوا معايا الخفه والهشاشه تاعو. راح نفتح هاد الحبه معاكم تشوفوا الداخل كيفاش يجي مورق ما شاء الله. صدقوني يجي مورق تقريب كيما المسمن، رغم أننا ما استعملنا فيه لا زبدة لا والو، فقط بنصف كأس من الزيت وتحصلنا على خبيزات ولا أروع. أنا بالنسبة لهذه الصينية كنت طيبتها هكا سامبل، لكن الصينية الثانية راح تشوفوها معايا في طبق التقديم كنت ديكوريتها فقط بالموس يا البنات. لاحظوا معايا ديروا هكا مجرد خطوط خفاف وسط الخبز، ما توصلوش حتى نصف الخبز لتحت، يعني ما تدخلوش الموس بيان في العجينة، فقط ديكور خفيف وراح تحصلوا على هاد الخبيزات وبهذا الديكور ما شاء الله. لاحظوا معايا اللون الذهبي المحمر، يعني اللي نتمناوه في كامل المعجنات ولا كامل العجائن اللي يكونوا نطيبوهم. يشهوا يا البنات صدقوني، كما كنت حكيت من قبل يجي بزاف خفيف قطني، اخف من الغيمه، ومقاديره جد بسيطه، والتحضير تاعو ولا اسهل، حتى انك تقدري تحضريه في وقفه ما شاء الله. تقدري كيما كنا حكينا من قبل تحشيه باي حاجه كي حبتها، خصوص هذا الخبز يجي حلو خاص بالحليب. بالنسبه لاطفالنا الاعزاء نقدروا نحشيه لهم بالشوكولا، نحشوه بالفرomاج، يجي بزاف بنين. وبالنسبه للخبيزات اللي تقدري تحضريهم بنفس الطريقه، فقط تستغناي على السكر، في بلاصه السكر تستعملي الملح باش تحصلي على خبيزات مالحين. هكذا هذوك الخبيزات المالحين تقدري تحشيهم بالطون، تحشيهم بالفيونداشي، انت حرة. بالنسبة للحشو الداخل انت حرة. انا حضرت معاكم هاد الخبيزات الحلوين وما حبيتش نحشيهم، قلت فقط الحلاوة تاع العجينة برك تكفي. ان شاء الله في الفيديوهات القادمة باذن الله راح نحضرهم معاكم مالحين وتشوفوا الطريقة اللي نحشوها بهم. صدقوني خبيزات يحمروا الوجه، راح تفرحي وليداتك وتفرحي حتى روحك. انا صدقوني ما قدرتش نحبس غير كي سورتو كي تخلوه يبرد شويه. انا لهنا قسمته لكم وهو سخون، لاحظوا ما شاء الله.